السلام عليكم الكبيدات ديالي، كي راكم مزيانين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. صبيح مبروك عليكم، ان شاء الله يدخل عليكم هذا النهار بصحة وطول العمر وبرزيق وبالتيسير وباش كتمناو نتوما وليداتكم والعائلات ديالكم. البنات الكبيدات ديالي الحميمرات ديالي، دابا غادي نشدوها ان شاء الله يا رب العالمين. غادي نمشيو لسيدي فزوان، غادي نضربوا واحد الدويره، من بعد غادي نشوفوا الحدود الجزائرية المغربية. صراحة الاجواء ديال الحدود كتكون زوينة بزاف، كيكون واحد الحماس، كيكون واحد الحركة، واحد l'ambiance زوينة البنات. يلا نتوكلوا على سيدي ربي، يلا بسم الله نبدا الصبيح ديالنا. يلا هو معنا، تبارك الله عليكم. سلام، كيف بقيتو مزيانين؟ دابا خارجين الدويره سيدي فزوان. برشلونة وليد هديه، يا راني مصبر جنوني وعلى الحبيبة وما قالوني، وغير هي ولا بلاش نكسر روحي وما نبقاش. اتطبت كملت جروحي حبيبي يا توأم روحي، ان شاء الله تكوني مدام نقولها قدام العالم. يا راني مصبر جنوني وعلى الحبيبة وما قالوني، غير هي ولا بلاش نكسر روحي وما نبقاش. اتطبت كملت جروحي حبيبي يا توأم روحي، ان شاء الله تكوني مدام نقولها قدام العالم. كسروا عدياني يما والزين هبلني، كسروا عدياني يما الزين هبلني، كسروا عدياني يما الزين هبلني، كسروا عدياني يما الزين هبلني. وعلى هدوك العيون عارهم مرفوض، وعلى هدوك العيون عارهم مرفوض، وعلى هدوك العيون عارهم مرفوض، وعلى هدوك العيون عارهم مرفوض. هذيك الدار الخالية خويا الغزال، هذيك الدار الخالية خويا الغزال، هذيك الدار الخالية خويا الغزال، هذيك الدار الخالية خويا الغزال. عينين غزالتي في الظلام كي الياقوتة، عينين غزالتي في الظلام كي الياقوتة، عينين غزالتي في الظلام كي الياقوتة، عينين حبيبتي في الظلام كي الياقوتة. يا راني مصبر جنوني وعلى الحبيبة وما قالوني، غير هي ولا بلاش نكسر روحي وما نبقاش. اتعطبت كملت جروحي حبيبي يا توأم روحي، ان شاء الله تكون. زيدوني دابا 20 درهم غادي يزيدوها. انا عطيتك 10 دراهم. كي مشيتي اليوم غدا تجيني عاديني غير ولي لي please ما تبطاش. يا قابليني هاسين الزين قابليني قابليني شوف في عينيك يهبلوني قابليني عنقي فيا وما تعياش. يا عاديني هم عيني عاديني عاديني كي مشيتي اليوم غدا تجيني عاديني غير ولي لي please ما تبطاش. يا قابليني هاسين الزين قابليني قابليني شوف في عينيك يهبلوني قابليني عنقي فيا وما تعياش. حتى من القلب مزحمني فيه ما نقد نقول اريتي سكنت وراها باغية تدي هادي حبيبة bonne qualité دات العقل وما ندمت عليه فيها نخمم كامل وقتي هي اللي محال تسمح فيه هي الحب الساكن حياتي. عاهدني هم عيني عاهدني عاهدني كي مشيتي اليوم غدا تجيني عاهدني غير ولي لي please ما تبطاش. يا قابليني هاسين الزين قابليني قابليني نشوف في عينيك يهبلوني قابليني عنقي فيا وما تعياش. نتعاركو دغيا نصالحها دقيقة وحيدة ما نبعدهاش كي دايرة الدنيا بلا بيها إلا غابت عليا نطيح فراش. القلب اليهودي راه والفها وعطى العهد ما يفارقهاش تستاهل انايا نقيمها ونديرها مادام في الكوناش. عاهدني هم عيني عاهدني عاهدني كي مشيتي اليوم غدا تجيني عاهدني غير ولي لي please ما تبطاش. يا قابليني هاسين الزين قابليني قابليني نشوف في عينيك يهبلوني قابليني عنقي فيا وما تعياش. انتي اللي في القلب حطمتيني انتي اللي قلبي يهبل عليك لو كان بالقرطاس يقتلوني صح عليهم امرا نديك. الحساد كي شافوك تبغيني كلاتهم النار هضروا فيك الشح فيهم قاع ما هموني قلبي بغاك وكيموت عليك. عاهدني هم عيني عاهدني عاهدني كي مشيتي اليوم غدا تجيني عاهدني غير ولي لي please ما تبطاش. يا قابليني هاسين الزين قابليني قابليني نشوف في عينيك يهبلوني قابليني عنقي فيا وما تعياش. حتى من القلب مزحمني فيه ما نقد نقول اريتي سكنت وراها باغية تدي هادي حبيبة bonne qualité دات العقل وما ندمت عليه فيها نخمم كامل وقتي هي اللي محال تسمح فيه. المقهى تغدينا الحمد لله اللهم لك الحمد. كاينه واحد طاجين ما نقول لكمش بالخضره برعني برعني برعني. المهم الاحياء الشعبية هي اللي كتعجبنا صراحة وهي اللي كتوالمنا. المهم تغدينا دابا راه عرفتوا شحال الساعة دابا راه تقريبا 6 ساعات تغدينا وغادي نديروا واحد الدويره هنايا في سيدي بزوان ومن بعد غادي نرجعوا للسعيديه حيت تما راه حنا واخدين الدار. وغادي نمشيو لواحد المعرض تما في السعيديه، ونوليو عاوتاني نمشيو لواحد الحفلة دايرينها تما، كاين فيها واحد الكرسيفي والصادق الشاب صادق. المهم ان شاء الله يا رب العالمين الى كتب الله انتم معنا. يلا المهم القهوة اللي كنت ناكلو فيها دائما هي هذه، هي فينا دائما صراحة عندهم داكشي زوين. الببوش حتى هو. المهم الاجواء هنا ولات زوينة الصراحة بزاف، الدنيا عمرات الحمد لله، الحركة. يعمر الماء كياخذ اللباده من هنايا. حركة كيفاش دايرة، حركة كيفاش دايرة. ناخذ الحبق منا. شحال الحبق؟ المهم البنات دابا الدراري قال لك اسيدي ما كلاوش الببوش. ايوا مشات خداتهم خالتهم باش ياكلوا الببوش، وانا كنعاينهم هنايا حيت صافي انايا غير كنعيا مشاتش عييت وراني جالسة انايا كنعاينهم، هما مشاو ياكلوا الببوش. وداك الساعة غادي نمشيو نشدو الطريق بحال نوصلو في الضو باش ما نضو دابا راه ظلام الحال. المهم الحمد لله دازت الاجواء زوينة، دازت الامور مزيان الحمد لله. غير نوصيكم اللي بغى يجي لسيدي فزوان وبغى يشد، كاينين البيوته، كاينين البيوته بوحديتهم زوينين حتى هما. واللي بغى ياخذ الشقق راهم دابا زادوا، راه واحد الزيادة في الصيف كيزيدوا دابا. هذا الشقق اللي في القرية السياحية ولاو كيديروا يمكن كانوا 7000 ريال ولاو كيديروا 9000 ريال. والبيوت حتى هما راهم كافيين، الانسان كيبقى يدور بعدا غير كيجيبوا النعاس تما كاين وصافي. والسعيديه كاين ب 450 درهم شقه هكا، وكاينين حتى هما بيوتا مع الجيران شحال كيديروا 150 درهم. اللي بغى يمشي يدور في ديك الاحياء الشعبية راهم كاينين تما، كاين البيوت مع الجيران. المهم مالين الدار هما اللي كيكريو لكم بيت هكا وكيعطيوكم حق في الطياب وفي الكوزينة وداكشي. صراحة حنايا مشينا ولكن ما عجبوناش هذوك. بيت اختي بيت مع الجيران كتجيك الزمته. عجبونا كاينين شي حويجات تما كاين زوينين، بيت وكوزينه ودوش بوحديتك، هادو زوينين ولكن صبناهم عامرين. المهم غير على حسب نجيبو الليل وصافي، زعما غير واحد منين يدور يمشي يبات تما كاين. ولكن حنا خدينا دار. تصوروا اننا منين وصلنا البارح بالليل، وصلنا والله الا خديناها مع 3 ديال الليل 9000 ريال غير باش ننعسو. المهم بحال حسبنا يومين 18000 ريال. المهم هي غير الواحد يتجمع مع العائلة هكا ويديروا جوج الناس ولا ثلاثة الناس ويمشيو، وتكون l'ambiance زوينة وتكون الحركة وتكون. المهم الاحسن الانسان تمشي مع العائلة، ثلاثة الاشخاص ولا جوج الاشخاص اللي تفاهموا معاهم. الا ما تفاهموش يا اختي سيري غير بوحديتك، شدي غير بيت وكوني هانيه، ولا تمشي مع حد ما تفاهميش معاه وتصدقي ما انتي ببيت، ما انتي مساريه، ما انتي بشقه. هادشي اللي كاين. من الاحسن الواحد يشوف اللي كيتفاهم معاه واللي يتفاهموا في المصروف ويتفاهموا في العشرة ويتفاهموا في المهم فاخذ ورد. حيت الا ما كانوش الدراري متفاهمين ولا ما كانش هادو الناس الكبارين متفاهمين، من الاحسن بلاش، لان الكرا خصو خصو التفاهم، وخصو الانسان يكون فاهم بعضياته، وماشي يبقى عيني على عينك، ولا لا هو راه دار هادي وانا هو ما دارهاش، ولا انا شريتها بالغلا وهو ما شراهاش، ولا لا. من الاحسن بلاش تفاداو هاد الامور هادي. ومن الاحسن الانسان الا كان باغي يمشي يجلس 3 ايام ولا 4 ايام يدي قوامو معاه سويكو ديال الخضرة، ويدي هذا يجيب هذا غير المسائل الاخرى. مثلا الخضرة الحمد لله فين ما مشينا بلادنا الكريمة، فين ما مشيتي كتصيبي الخضرة. يدي غير زويته، ويدي اتاي، يدي السكر، يدي حويجات هكا قهوة، يدي الحويجات الاساسيين، وباش تغسلوا الميعنات، باش تغسلوا، المهم هادو هما الاساسيين وصافي. والواحد وسعاتو لله وكلشي كيدوز. المهم الواحد غير يتمتع ويستمتع مع الوليدات ومع العائلة وهادشي اللي كاين، ويفرغ داكشي اللي عنده في الراس، ويولي باش يعمر شي حاجة اخرى زوينة باش يتلقى بها عام جديد، وباش يتلقى باش تكون عنده طاقة جديدة ان شاء الله يا رب العالمين. المهم خوتي خواتاتي غادي نخليكم، الله يلاقينا بسعادة الخير، والله يسمعنا ويسمعكم سمعة الخير، والهلا يحرمنا من بلادنا الحبيبة. بلادنا زوينة وناسها زوينين صراحة، فين ما مشيتو كتجبروا الكرم والجود في ولاد بلادنا وبنات بلادنا. الهلا يحرمنا منهم يا ربي، والهلا يحرمنا من هذه البلاد السعيدة، والله يخلينا صاحب الجلاله الحبيب ديالنا وملكنا العزيز الغالي، ويسترو ويحفظ له وليداتو يا رب العالمين، ويشافيه يا رب العالمين. والمهم غادي نخليكم وتصبحوا على خير، وان شاء الله يا ربي تلقاو كل حاجة ان شاء الله فيها الخير. اللي على برا اجيو تشوفوا بلادكم وتشوفوا حبابكم، وما تبقاوش غير كارمين على ديك الفلوس، كارمين عليها كارمين عليها. تما كاين تجي مول الامانة يدي امانته، تبقى تما كاين يديوها الكبر. المهم اجيو حطوها لحبابكم. المهم غادي نخليكم تبقاو لي على خير، ليلتكم مبروكه، وان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo، ان شاء الله يا رب العالمين نديرو فيديو اخر ان شاء الله. يا رب العالمين دعيو لي بشي دعوه الخير ليا ولوليداتي، والله يسهل علينا وعليكم ويحفظنا ويحفظكم يا رب العالمين. يلا مع السلامة.